السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هاد لا فيديو اللي غادي نحاول نخرجوا فيها هاد ليكزارسيس. فوالا من بعد ما زدت لو موديل ديالي واختاريت لا طابل باسيون دوسي ميديكال كونسلطاسيون او بيرسونيل. نشوفوا لا فورم الاولى ونفهموا ليكزارسيس شنو البرانسيپ ديالو. عندنا لا فورم الاولى فيها داتا جريد فيو اللي كيخصها تعمر بلي دوسيي ميديكال. ابخي فاش غادي نسيليكسيوني انا واحد الدوسي ميديكال اللي فيه لاي دي دوسيي وفيه سي ان ديال الباسيون. فاش غنسيليكسيوني انا واحد الدوسي ميديكال يعني واحد لا ليني اولا نكليكي على واحد لا سيلول كتاكتيفا ليا هاد البوطون في الاول كتكون enabled اتيكالا false، ومني كنكليكي على شي سيلول اولا كنسيليكسيوني شي ليني كتولي enabled اتيكالا true. من بعد فاش غادي نكليكي عليها غادي تديني لا فورم 2 وخصها تدي معاها لايدي دوسي ميديكال. غتدي معاها لايدي دوسي ميديكال. من بعد غادي نريكوبيري انايا في لا فورم 2 غادي نريكوبيري هذيك لايدي دوسي وغادي نحطو في هاد اللابيل، وابخي غادي نكتب في هاد اللابيل لا دات كونسلطاسيون اللي هي لا دات سيستم، وغادي نعمر هاد الكومبو بوكس ديال لي دوكتور، يعني لي دوكتور ديالي غادي يجيو من لونتيتي بيرسونيل. فوالا ومن بعد ما غادي نكليكي على اجوتي كيخص تاجوتا ليا واحد لا نوفيل كونسلطاسيون اللي فيها لاي دي ديال الدكتور او لا سي ان ديال الدكتور، لا تاي البوا التمبيراتور ديال الباسيون اللي عندي سي ان ديالو في هاد لاي دي دوسيي، يعني سي ان ديالو كاين في هاد الدوسيي هذا. فوالا و لا دات كونسلطاسيون حتى هي غادي نونجستريها. من بعد عندي في لا فورم الاولى بوطون واحد اخرى اللي هي نوفو دوسيي، يعني نكريي واحد دوسيي جديد. غادي يديني لا فورم 3 اللي عندي هنايا لي زانفورماسيون ديال الباسيون، بمعنى فاش غادي ناجوتي انا واحد لو نوفو دوسيي هذا كيعني انني غادي ناجوتي واحد لو نوفو باسيون، بجوج بهم غادي يتاجوتاو في نفس الوقت. يعني فاش نكليكي على اجوتي هاد لي زانفورماسيون غادي يتونجستراو ليا في واحد الباسيون اللي هو جديد، وفي نفس الوقت غادي يتكريا ليا واحد لو دوسي ميديكال ديال هاد الباسيون. نبداو بلا فورم الاولى بالضبط، نشوفوا اللود بعدا. فوالا بعد ما انستانسيت واحد لوبجي من هاد لونتيتي، داتا جريد فيو الداتا سورس ديالها افكتيت ليها db.dossiermedical.tolist. خصنا نشوفو واحد الحاجه ضروريه هنايا اللي هما لي بروبريتي د نافيغاسيون. نعرفو شكون هما لي بروبريتي د نافيغاسيون. فوالا من بعد ما تيكزيكوتا ليا لا طابل، قلنا لا طابل دوسي ميديكال عندنا فيها لاي دي دوسي وعندنا فيها سي ان باسيون، ولكن هنايا تزادوا لي جوج ديال لي كولون، الكولون كونسلطاسيون و الكولون باسيون. علاش تزادوا هاد جوج؟ هادو كيتسماو دي بروبريتي د نافيغاسيون. هادو لي بروبريتي ديال لا طابل اولا ديال لا كلاس دوسي ميديكال، وهادو لي بروبريتي د نافيغاسيون. حنا نشوفوهم فين كاينين. عندنا في لو موديل اللي زدنا ها هما، عندنا لا طابل هنايا هاد لونتيتي دوسي ميديكال، هادو هما لي بروبريتي ديالها، وهادو دي بروبريتي د نافيغاسيون اللي هما كونسلطاسيون او باسيون، لحقاش هي عندها علاقه مع باسيون وعندها علاقه مع كونسلطاسيون. يعني فاش نحتاج انا شي حاجه في باسيون او لا كونسلطاسيون، عوض مثلا في لي روكيت اللي كنا كنديرو ديال كنديرو دي جوانتور ما بين لي طابل باش نقدروا ناكسيديو لي زانفورماسيون عندنا في لا طابل وحده اخرى، هنايا نقدر ناكسيدي لهاد الشيء غير عن طريق هاد لي بروبريتي د نافيغاسيون، واللي غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد في شي اكزرسيس. دونك غادي نرجعوا لا فورم الاولى وغادي نسيليكسيونيو، خصنا نحددوا ليه شكون هما اللي خصو يبانوا ليا في داتا جريد فيو. بوين سيليكت s est égal supérieur new s.id dossier و s.cn patient هما اللي غادي يبانوا ليا في الداتا جريد فيو. من بعد في ليفينمون سيل كليك ديال الداتا جريد فيو كنقول ليه الا كان الداتا جريد فيو بواحد بوين سيليكت دروز بوين كاونت
يعني الكاونت ديال لي رو لي سيليكسيوني في داتا جريد فيو الا كانوا سوبيريور ا 0 يعني او موان يكون عندنا واحد البوطون بوين انيبلد كتولي ليا ترو هذيك البوطون الاولى سينو غادي تبقى فولس. نبداو بالبوطون الاولى اجوتي كونسلطاسيون. شنو خصو يدير لينا؟ خصو يمشي لا فورم الثانيه ويدي معاه لايدي ديال الدوسي ميديكال. يعني غادي ندير واحد الفاريابل دو تيب string نسميها باغ اكزومبل id dossier est égal data grid view واحد point current row voilà point sales de 0 point value point toString و غادي نمشي لا فورم الثانيه new form 2 point show dialog و في البارامتر ديال هاد لا فورم غادي نحط ايدي دوسي اللي غادي نريكوبيريه في لا فورم الثانيه. هنا كيعطينا ايرور لحقاش في لا فورم الثانيه عندي غير كونستركتور دينيسياليزاسيون كيخصني باردون كونستركتور باغ ديفو كيخصني ضروري ندير كونستركتور دينيسياليزاسيون. هنايا غادي ندير string id وهنايا نديكلاري بعدا واحد string اخر نسميه id dossier. هاد id dossier كيساوي ليا لايدي اللي غادي يجي في البارامتر ومن بعد غيخصني نحطو في هاد لابيل 8 وهاد لابيل 7 غادي ندير فيها لا دات سيستم في اللود. هادشي لابيل 7 بوان تكست كتساوي that time that now point to short dot string واللابيل 8 point text غادي نحط فيها لايدي دوسي فوالا. من بعد غيخصنا نعمرو الكومبو بوكس. قلنا غيخصنا نعمرو الكومبو بوكس بلي دوكتور يعني combo box 1 point display member. شنو غيكون فيها display member؟ غادي يكون فيها لو نون. شوفو كيفاش يتكتب. غادي يكون فوالا غيكون عندنا فيها هذا لو نون ديال بيرسونيل و الكومبو بوكس واحد بوين value member غادي يكون عندنا فيها si un patient و الكومبو بوكس بوين data source. في الداتا سورس غادي نعطيوها db قبل بعدا كيخصني ضروري نانستونسيه واحد لوبجي من لونتيتي médecin entities لا ماشي هذا médecin entities نسموها db est égal new médecin entities. هنايا غادي ندير db point personnel غادي ندير where لحقاش في لاباز دو دوني عندي لا طابل بيرسونيل فيها بزاف ديال لي بيرسونيل فيها لي زانفيرميي فيها لي دكتور فيها لي اسيستانت بزاف. يعني غادي نختار هنايا شكون w.role لو رول ديال دكتور اللي عندي في لاباز دو دوني كيساوي جوج بوين تو ليست. فوالا وغنشوفو واش غيعطينا مشكل ولا ما غاديش يعطينا مشكل. نكملو بعدا لو كود ديال اجوتي. غادي اجوتي ليا واحد نوفو كونسلطاسيون اللي فيها هاد لي زانفورماسيون كاملين. يعني غادي انستونسي واحد لوبجي من
من consultation, la classe consultation, C est égal à new consultation. من بعد هنايا غادي ندير C point ID dossier est égal label 8 point label 8 point text. هنايا int point pers و غادي ندير C point cn personnel est égal combo box 1 point selected value. زيد هنايا point to string. فوالا بالنسبة لا date C point date de consultation est égal label 7 point text. بالنسبة لا taille C point la taille est égal textbox 2. La textbox 3, on a textbox 4. Textbox 2 point text C point la température, tension est égal textbox 3 point text ou C point température est égal textbox 4 point text. Oui, la taille, le poids, température. هنا ما عندناش ما درتش tension يعني البوا هذا. فوالا عندنا مشكل في لا داتا غير خصنا نكونفيرتيو لدات تايم. وهنايا int.pers نكوبيوها باش نكولوها ابخي. فوالا وهنايا حتى هي هكا غادي نكونو سالينا هاد البوطون ابخي ما ناجوتيوها db.consultation .add غادي ناجوتيو هاد لوبجي سي اللي هو consultation وغادي نديرو db.savechange نونجستريو لي موديفيكاسيون اللي درنا. هادشي اللي عندنا في هاد الانترفاس. نشوفو الانترفاس الاخرى يعني فاش غنكليكي على نوفو دوسي غيخصو يمشي ليا لا فورم 3. هنايا راه ديجا عندي الكود كندير this.hide يعني هاد لا فينيتر هادي او هاد لا فورم فاش نكليكي على نوفو دوسي هادي كتكاشا يعني ما كتبقاش تبان ليا وكتطلع بلاصتها الفورم 3 فورم 3 بوين شو ديالوغ. علاش؟ باش الفورم 3 عندي فيها غادي ناجوتي واحد الباسيون وفي نفس الوقت غادي تاجوتا معاها دوسي ميديكال ديالو. يعني فاش نكليكي انا على فيرمي كيخص عاوتاني تعاود تبان ليا هادي باش تعاود تعمر من جديد بلي دوسي ميديكال وبيان سور باش يبان ليا الدوسي ميديكال الجديد اللي زدتو انايا. هادشي علاش نشوفو لا فورم 3. لا فورم 3 غادي ناجوتي باسيون جديد وفي نفس الوقت دوسي ميديكال ديالو. هادشي الا كان سي ان ديال هاد الباسيون ما كاينش عندنا ديجا في لا باز دو دوني. يعني نكليكي على اجوتي غادي نانستونسي واحد لوبجي باسيون بي نقلب بعدا غادي نقلبو بواحد الطريقه جديده ماشي بحال اللي شفنا من قبل في الفيديو اللي قبل. دي مازال ما انستونسيتش لو موديل غادي نستونسي هنايا médecin entities db est égal new. فوالا غادي ندير هنايا db point
patient point find وهنايا كندير الكلي بريمير. هاد find هادي كنديرو ديريكتومون هنايا الكلي بريمير اللي باغيين نقلبو به حنايا. هنايا عندي الكلي بريمير ديالي غادي نجيبو من تكست بوكس، تكست بوكس 1. فوالا تكست بوكس 1 point text. فوالا ابخي غادي نقول ليه الا كان p if p est égal à nul، يعني الا كان nul يعني راه ما كاينش، دونك خصني نزيدو patient pp par exemple est égal new patient. وابخي غادي نزيدو pp point cn si un patient est égal textbox 1 point text pp point le nom est égal à textbox 2 ou pp point prénom est égal à textbox 3. voilà شوف شنو اخر عنده nom prénom le sexe ou l'adresse à textbox 3, l'adresse au téléphone textbox 4 textbox 5. Point adresse est égal à textbox 4 pp point tel téléphone est égal à textbox 5 point texte. Ou les radio boutons اللي هو le sexe point sexe est égal radio bouton 1 point check it غادي يكون هو sinon غادي يكون هو فوالا شوفوا واش هادشي صحيح. فوالا femme ou homme. و ابخي غادي ناجوتيو هاد db.patient.add هاد لوبجي بي ومن بعد هنايا غادي ناجوتيو دوسي ميديكال جديد ديال هاد الباسيون نيت. نانستونسيو واحد دوسي ميديكال دي est égal à new dossier médical d.l'id لا ماشي لايدي باسيون لحقاش لايدي باسيون لايدي دوسي عندي داير لي لا كونترانت ايدونتيتي يعني كيتانكريمونطا اوتوماتيكمون. هنا غندير سي ان باسيون اللي غادي نجيبو من تكست بوكس 1 بوان تكست و بيان سور db point save change. فوالا else نديرو else هنايا نصيفطو واحد لو ميساج بوكس point show patient existe déjà. فوالا هادشي اللي عندنا في هاد لا فورم. نيكزيكوتيو دابا نشوفو ها هو تيكزيكوتا لينا. من بعد ما درنا سيليكت ديك لا روكيت اللي افيكتينا الداتا سورس ديال الداتا جريد فيو، ها هو خرج ليا غير لا كولون اي دي دوسي ولا كولون سي ان ديال الباسيون. عندنا هاد لا بوطون ديزاكتيفي كنكليكي عليها والو. الا مشيت سيليكسيونيت هنا اولا هنا فوالا نختارو هذا باغ اولا هذا سيت اجوتي عندو لا دوسي سيت. فوالا ها هو صافي لي هنا في هاد اللابيل هذا اختار ليا لا دات سيستيم. هنايا عمرو ليا لي دكتور اللي عندي هادو هما اللي عندهم لو رول نيميرو 2. فوالا هاد الباسيون هذا غادي نعبر ليه باغ اكزومبل لا تاي بوا تمبيراتور دير تيست بحال هكا باغ اكزومبل ون اجوتي. فوالا غادي تكون الكونسلطاسيون تاجوتات. نشوفو في لا باز دو دوني. فوالا
ها هما لي كونسلطاسيون ديالي. الكونسلطاسيون اللي زادت ليا دابا هي هادي لايدي دكتور 7 او لا باردون لايدي دوسي 7 اللي اختارينا، لا طاي 1، البوا طومبيراتور، هادو ما عمرناهمش لحقاش ما درناهمش في الانترفاس. وهنا سي ان ديال لو دكتور اللي اختاريناه هو دي 2. فوالا نحاولوا ناجوتيو واحد اخر. هنايا نختاروا باغ اكزومبل هاد لو دكتور. هنايا نديرو هكا باغ اكزومبل اجوتي. فوالا راه غيكون اجوتا. فوالا numéro 13 consultation numéro 13 الباسيون numéro 7 هو نيت 12 وهنايا دي 5 السي ان ديال البيرسونيل اولا ديال الدكتور. فوالا نفيرميو دابا هاد لا فينيتر سالينا معاها، نشوفو نوفو دوسيي باغ اكزومبل نشوفو شكون هما اللي عندنا في لا باز دو دوني ونحاولو ناجوتيو واحد اللي ديجا كاين في لا باز دو دوني. فوالا هادو هما السي ان اللي عندي في لا باز دو دوني ديال لي باسيون. نشوفو باغ اكزومبل دي 16. نشوفو دي 16 نكتبو هنايا دي 16 لو نون هكا لو سكس اون l'adresse par exemple. راني غادي ناجوتي نشوف قالوا لي باسيون اكزيست ديجا، يعني كاين ديجا هاد الباسيون. الا مشيت اختاريت شي سي ان واحد اخر 17 par exemple اجوتي نشوف هنايا واش اجوتا. فوالا راه تاجوتا معنا اللي هو هذا دي 17. نمشيو نشوفو الدوسي ميديكال واش زادنا دوسي ميديكال جديد. هادو هما لي دوسي اللي كانوا عندي من قبل. نشوف الدوسي ميديكال واش تزاد شي واحد اخر. ما تزادش لحقاش ما درتش سيف تشانج، خصني نزيد سيف تشانج. نشوفو الكود ديال البوطون اجوتي سيف تشانج. لا صراحه داير سيف تشانج هنايا. ما درتش لاجو ديال الدوسي ميديكال، يعني خصني هنا ندير تي بي بوان دوسي ميديكال بوان اد وناجوتي هاد لوبجي دي اد كيت اجوتا. داكشي علاش ما بانش معانا لهيه. نعاودو نكزيكوتيو ونشوفو. ندير نوفو دوسي ميديكال اولا نوفو دوسي. نعمل باغ اكزومبل دي 18 هنايا باغ اكزومبل فام اجوتي. نشوفو لا باز دو دوني اكزيكوتي. فوالا تزاد معنا بي. فوالا فام. نشوفو دوسي ميديكال. فوالا راه تزاد معنا دابا 9 دي 18. نعاودو نجربو واحد اخر. نديرو هنايا باغ اكزومبل 18 نيت ونخليو نفس المعلومات. نديرو اون ونشوفو اجوتي. نشوفو واش غيتزاد مع لي باسيون. فوالا راه تزاد. وهنايا فوالا راه تزاد معنا. دابا نشوفو الا فيرميت هادي واش غادي تزاد ليا الدوسي ميديكال مع هادوك لي دوسي ميديكال اللي عندي في الداتا جريد فيو. فوالا هاهما راه تزادو. يعني هنا شنو كيوقع؟ اول مره فاش كتخرج ليا هاد لا فينيتر كنكليكي على نوفو دوسيي. شنو كندير؟ هاد لا فينيتر هادي اللي خرجت ليا اول مره كندير لها هايد، يعني كنكاشيها وكندير شو لهاد لا فورم هادي. من بعد في واحد ليفينمون كلوزد ديال هاد لا فورم هادي، ليفينمون فورم كلوزد كنقول ليه هادي بوان هايد وهادي بوان شو، يعني كندير العكس. ومن بعد ملي هادي كندير ليها عاوتاني بوان شو بحال كتبان لاول مره كتشارجا لا فينيتر، يعني كيمشي للود وكيدير الكود اللي عندي في اللود. والكود اللي عندي في اللود هو داتا جريد فيو واحد بوان داتا سورس، وكنعطيها في الداتا سورس لي دوسي ميديكال خصهم يبانو هنايا. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا معنا مزيان في هذا ليكزارسيس، فهمتوا لي راكات كيفاش كنخدموهم.
في لونتيتي فريم ورك، وكيفاش كنديرو الفلتر ديال لا بغينا نافيشيو باغ اكزومبل هكا، ولا لا بغينا نفلتريو مثلا الكومبو بوكس اللي عمرناها في لا فورم 2. وشكرا لكم بزاف على دعمكم، ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.